برشلونة يفتح أبواب الرحيل أمام جوليس كوندي. سبب يقرب توماس توخيل من خلافة تشافي في برشلونة. تطورات جديدة بشأن مستقبل كانسيلو وجواو فيليكس مع برشلونة. رودري مغازلا برشلونة: أفضل وأفضل فريق رأيته بحياتي. ولكن قبل بداية الفيديو لا تنسوا أن تشاركونا بتوقعاتكم عن نتيجة مباراة نابولي. وإذا كنت من محبي الكتالوني برجاء الاشتراك في القناة من أسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس ليصلك الأخبار فور نزولها، واعمل لايك ومتابعة لصفحتنا. برشلونة يفتح أبواب الرحيل أمام جوليس كوندي. فتح نادي برشلونة أبواب الرحيل أمام مدافعه الفرنسي جوليس كوندي من أجل تخفيف الأعباء على النادي، خاصة في ظل تواجد العديد من اللاعبين في الخط الدفاعي. ويعاني برشلونة من أزمة مالية طاحنة في السنوات الأخيرة جعلته يستغنى عن العديد من نجومه من أجل التخلص من رواتبهم الكبيرة. وفقا لصحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية، فإن برشلونة سيكون على استعداد للاستماع إلى العروض المقدمة للاعب الفرنسي بسبب ذلك كثرة اللاعبين المساكين في النادي المتواجد. وأكدت الصحيفة أن رغبة الكتالوني في بيع اللاعب تأتي في ظل وجود إنيغو مارتينيز ورونالد أراوخو وأندرياس كريستنسن والشاب باو كوبارسي والمعار لجيرونا إريك غارسيا في مركز الدفاع في قائمة البلوغرانا. سبب يقرب توماس توخيل من خلافة تشافي في برشلونة. أكدت تقارير صحفية إسبانية أن الكوتش الألماني توماس توخيل المدير الفني الحالي لبايرن ميونخ مرشح بقوة لخلافة تشافي في تدريب برشلونة. وكان تشافي قد أعلن أنه سيرحل عن منصبه في القيادة الفنية للكتالونيا عقب نهاية الموسم الجاري صيف 2024 المقبل، بينما ظهر توخيل وعدة مدربين كبار ضمن المرشحين للخلافة. وفقا لصحيفة سبورت الكتالونية، فإن توخيل يعد من ضمن الأقرب لتولي قيادة برشلونة في بداية الموسم المقبل وبدلا من تشافي. وقالت الصحيفة أن إدارة البلوغرانا ستبحث عن كوتش يعيد النادي الكتالوني على منصات التتويج لبطولة دوري الأبطال الأوروبي الفترة المقبلة، وهو ما يتوفر في توماس الذي سبق وحقق اللقب من قبل مع نادي تشيلسي الإنجليزي في العام 2012، بالإضافة إلى إمكانية رحيله عن البايرن في ظل النتائج المتذبذبة في الفترة الأخيرة. كما أكدت الصحيفة أيضا معلوماتها بالإشارة إلى حديث خوان لابورتا رئيس برشلونة، الذي أكد أن الإدارة تبحث عن كوتش يمتلك المزيد من الخبرة لتولي قيادة الفريق خلافا لتشافي. تطورات جديدة بشأن مستقبل كانسيلو وجواو فيليكس مع برشلونة. كشفت وسائل عالمية إسبانية عن مستجدات حول ثنائي برشلونة جواو فيليكس وجواو كانسيلو مع الفريق الكتالوني برشلونة خلال الفترة القادمة. وتعاقد برشلونة مع الثنائي البرتغالي وبصيغة الإعارة لمدة عام من أندية أتلتيكو مدريد مانشستر سيتي في الصيف. أشارت صحيفة موندو ديبورتيفو أنه في برشلونة لا يستبعدون صيغة إعارة جديدة مع خيار الشراء بخصوص جواو كانسيلو، حيث أن الإدارة تعلم أن السيتي سيتلقى بعض العروض في الصيف القادم بخصوص كانسيلو، على الرغم من أن رغبة اللاعب هي البقاء في برشلونة. وتابعت الصحيفة الإسبانية أن الوضع الاقتصادي في برشلونة لن يسمح بشراء فيليكس وبشكل نهائي نظرا لمطالب الأتليتيكو المدريد الكبيرة ومن أجل الموافقة على رحيل اللاعب. رودري مغازلا برشلونة: أفضل فريق رأيته بحياتي. قام اللاعب الإسباني رودري لاعب خط وسط فريق مانشستر سيتي الإنجليزي والحائز على لقب دوري الأبطال الأوروبي للموسم الماضي، بالإضافة إلى كأس العالم للأندية بمغازلة برشلونة. وساهم رودري في تحقيق السيتي الثلاثية التاريخية للموسم الماضي، وكان هو صاحب هدف الفوز الوحيد أمام انتر ميلان بأول لقب دوري الأبطال الأوروبي وفي تاريخ النادي. في مقابلة مع صحيفة ميرور نقلتها سبورت الإسبانية، استعرض رودري اللحظة المفارقة والتي سوف تميز مسيرته حتى الاعتزال، وقال: لقد كانت أول بطولة دوري أبطال أوروبا لهذا النادي، وكانت أول ثلاثية وستبقى كذلك. لدي الكثير من الذكريات عن تلك الليلة، لقد كانت مذهلة. وكشف رودري أيضا عن محادثاته مع غوارديولا بين الشوطين في المباراة النهائية: إنها مواجهة مختلفة وقلبك يتسارع، ومن الطبيعي ألا تسير الأمور بنفس الطريقة كما في المباريات الأخرى. عندما وصلت إلى نهاية الشوط الأول كان الكوتش بيب غوارديولا صريحا جدا معي: نحن بحاجة إلى أن تكون أفضل. وخلال المقابلة قام رودري خلال خطأ بذلك لاعب خط وسط فريق أتلتيكو مدريد السابق بمغازلة برشلونة، وأجاب بشأن الفريق الأفضل في التاريخ، وقال:
برشلونة في عام 2009 هو أفضل فريق رأيته في حياتي. وربطت عدة تقارير صحفية اهتمام برشلونة بالتعاقد مع رودري وأيضا جوشوا كيميتش ليكون أحدا منهما بديلا لسيرجيو بوسكاتس الذي رحل عن صفوف الفريق خلال فترة الميركاتو الصيف الماضية، لكن يعد لاعب خط وسط السيتي هدفا مستحيلا للكتالون، حيث أنه لا ينوي النادي الإنجليزي بقيادة بيب غوارديولا في التفريط بخدمات اللاعب. برشلونة يفاوض نجم ميلان، والريال يسعى لضم لاعب البلوغرانا السابق. يسعى برشلونة لتدعيم صفوفه خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة على الرغم من الأزمة المالية التي يعيشها النادي. وفقا لسبورت الإسبانية، إدارة النادي الكتالوني برئاسة لابورتا مهتمة بالتعاقد مع جناح نادي AC ميلان الإيطالي البرتغالي رافائيل لياو. وأضافت أن إدارة برشلونة ترى أن اللاعب صاحب 24 عاما يقدم أداء رائعا مع فريقه، وسيكون إضافة قوية لخط هجوم البلوغرانا. وينتهي لياو مع ميلان صيف 2028 وبشرط جزائي بقيمة 150 مليون يورو، لكن اللاعب البرتغالي ألمح من قبل أنه يريد خوض تجربة جديدة في إنجلترا أو إسبانيا. وعلى جانب آخر يتطلع الريال للتفاوض مع لاعب برشلونة الأسبق ولايبزيغ الحالي داني أولمو تحسبا لضمه في الصيف المقبل. وكانت هنالك منافسة بين كبيري إسبانيا من أجل ضم لاعب خط الوسط الهجومي خلال الفترة الماضية، لكنه جدد عقده مع فريقه الألماني. وفقا لشبكة ديفانسا ستوندرال الإسبانية، مواجهة الريال ولايبزيغ مساء الثلاثاء وضمن منافسات ذهاب دور 16 بدور الأبطال جددت اهتمام الملكي بضم أولمو. وأضافت أن فلورنتينو بيريز رئيس الملكي من أشد المعجبين باللاعب الإسباني، ويرى أنه يؤدي على أعلى مستوى رفقة منتخب بلاده، وسيسعى جاهدا بذلك خلال الميركاتو الصيفي من أجل التعاقد معه. يذكر أن أولمو سبق له أن مثل فريق الشباب ببرشلونة من 2007 حتى 2014، وينتهي عقده مع لايبزيغ في صيف 2027. برشلونة يخطط لصفقة مجانية بالتعاقد مع مدافع لأتلتيكو مدريد. كشف فوتبول إسبانيا أن برشلونة يخطط للتعاقد مع مدافع أتلتيكو مدريد لتدعيم صفوف الفريق وخلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة. وأوضح الموقع أن برشلونة يراقب ماريو هيرموسو مدافع أتلتيكو مدريد ويسعى لحسم الصفقة مبكرا، وأيضا خاصة على عقد ينتهي بنهاية الموسم. وأكد أن نادي أتلتيكو مدريد عرض على هيرموسو صفقة جديدة ولكن براتب أقل، وهو ما جعله يفكر في الخروج ولا ينوي تمديد عقده. وبحسب جيرارد روميرو الصحفي الإسباني، أكد أن برشلونة يراقب اللاعب خلال الصيف المقبل، خاصة أنه يمتلك خبرات ولذلك جيدة وقادر على قيادة الدفاعات في عمر 28 رفقة الروخي وكذلك كوندي الثنائي الأقرب مع أراوخو، كما أن اللاعب الإسباني قادر على اللعب في مركز المدافع وكذلك الظهير الأيسر، مما يجعله متعدد الاستخدامات مع الكوتش الجديد الذي سيأتي بعد تشافي.